النادي الاهلي والاستاذ مينا يونان. صن داونز، هل بقى عقده النادي الاهلي خلاص او الانديه المصريه؟ طبعا تاني مرة على نفس الملعب وبنفس النتيجة 5، بس المرة دي النتيجة اتعدلت بقت 5-2 بدل 5-0 بس طبعا. دي هزيمه ودي هزيمه يعني. طبعا، بس كان منظر وحش يعني. انا كنت اتمنى الاهلي خلاص، انت شلت 3 في الشوط الاولاني، خلاص قفل بقى، قفل، احفظ كرامتك واحفظ الوجه بتاعك قدام افريقيا، انت بطل افريقيا واسد افريقيا، خلاص حافظ بقى على الجنب ده، انت طيب خلاص انت يعني. شايف ان النادي الاهلي ايه الفرصه بتاعته، ولا خلاص انعدمت الفرصه لا، بالنسبه الفرصة للنادي قد الاهلي تكون يعني؟ مستحيلة يعني. الفرصة لازم الاهلي يكسب الماتشين. يعني في فرصه ولا مفيش؟ في فرصة بس ضعيفة جدا في فرصه. جدا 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 يعني طبعا. الاهلي قدامه لسه فرصه انه يتاهل اه دوري طبعا الابطال. قدامه فرصة ان هو ازاي؟ يكسب الماتشين اللي فاضلين له، الهلال. الهلال والماتش القطن. يعني القطن لازم الكاميروني يكسبهم والهلال بس انا كسبتهم، خدت 6 بونت، معايا 4، بالظبط. بقيت 10. بالظبط، لازم بقى يعمل الهلال يعمل نتيجة مع سان داونز، تعادل، طب ما في حاله الهلال لو تعادل، ما او الهلال سان معاه. داونز يغلبه. خلينا نمشي بالراحه. الاهلي عنده ماتشين باقيين ومعاه 4 بونت، تمام. يبقى معاه 4 بونت من ماتشين، من 3 ماتشات، ومعاه ماتشين فاضلين، يبقى كده فاضل له ايه؟ ممكن ولازم يوصل يعمل سكور قدام ل الهلال. 10 بونت، ولازم يعمل سكور قدام الهلال 2-0 او 3-0، عشان لو خدوا بالمباراتين بنتيجه عشان المباراتين. في الحالة دي الوحيدة طبعا يبقى لازم كده الهلال يخسر من صن داونز طبعا عشان يقف على ال9 نقاط اللي عنده، بالظبط. والاهلي يبقى 10 فرصه قد نقاط. تكون مستحيله يعني. احنا اللي فضلنا هنا نقول الاهلي ما بيلعبش في الشمس، والشناوي بتيجي فيه الشمس، والاهلي ما بيلعبش فوق البحر وتحت الارض، فوق الارض ومش عارف ايه. احنا اللي قلنا الكلام ده، ضعفناهم طبعا. ايه يعني الاهلي ما بيلعبش؟ ما مفيش الكلام ده خالص. ريال مدريد بيروح يلعب في وسط العرب، وبيروح يلعب في اي حته، بيروح يجيبوا عم ده بطوله. راح 3 ايام جاب ال 5 5 مليون مليون دولار ومشي، وروح. وبيلعب في اجواء، هو مش ده في اجواء ده اوروبا طبعا. الاحتراف اللي بجد، مش اه الاحتراف احنا بنتشدق بالاحتراف، ما عندناش منظومه احتراف اصلا يعني. مفيش لعيبه خالص يا استاذ طارق. احنا المفروض نعمل بطوله بقى للاهلي، او للاهلي وللزمالك، وتحديدا الاهلي اللي ما بيعرفش يلعب في الاجواء بتاعه الصبح، نعمل له بطوله من الساعه 7 للساعه 9. ده انسب حل بقى. لا شوف، يعني خليني انا لعيبه مش. ملايين، لعيبه ملايين يا استاذ طارق، مش عارفه طبعا لعيبه، والنادي تحافظ. الاهلي نادي كبير ونادي طبعا تقيل النادي الاهلي ده حاجه تانية. انا وبطل بتكلم افريقيا، على لكن لكل اللعيبه. جواد كبوه. انا شايف ان صن داونز اصبح عقده النادي الاهلي، مفيش لا محل من هذا الكلام. لكن خليني اتعلق بالامل. انا الامل بتاعي دلوقتي الاهلي يكسب ماتشين، يبقى عنده 10 نقاط. لازم بقى سان داونز يغلب الهلال، يغلب الهلال، يقف الهلال عند 9 نقاط، عند 9 نقاط. يبقى صن داونز يدخل اول والاهلي يدخل تاني. بالظبط كده. ده ده الحل الوحيد. يبقى انا معلق صعودي باقدام صن داونز انها تكسب الهلال. الهلال يبقى الاهلي يكسب الهلال ويوقفه، وصن داونز يكسب الهلال ويوقفه، يطلع يبقى رصيد ب10 الهلال نقط. 9 نقاط، وانا طلعت ال10 نقاط من مكسب الهلال ومكسب القطن، اللي هو يعتبر حصاله المجموعه، القطن الكاميروني. مظبوط. ولا نقطه لحد دلوقتي. دي فرصه النادي الاهلي. مظبوط. طب ما الزمالك في نفس الموقف تقريبا. الزمالك يمكن فرصته احسن شويه، عشان عنده فرصتين. لو اتعادل مثلا مع شباب بوليسداد، لازم الفرقه الثانيه اللي هي المريخ. لازم المريخ يغلب الترجي، وده صعب يعني، دي فرصه صعبه. فلازم الزمالك يكسب الماتشين بتوعه، يكسب بولوزداد، يكسب شباب بوليسداد، ويكسب المريخ. المريخ تقيل شويه، صعبه. لكن يقدر المريخ يكسب الترجي. دي ممكن وارد جدا. برضه نفس الحسبه ونفس التعليقه. هو طول عمر الفرقه الآخرين. المصريه لازم تدخلنا في الدوامه ديت، وتدخلنا لازم احنا نبقى مستنيين النتائج بتاعت الفرق الثانيه. اقدام الاخرين، لازم مصيرنا باقدام الاخرين مش باقدامنا. افتكر هنا انا وانت لما قلنا ان لازم الاهلي يكسب صن داونز في مصر عشان الماتش هناك مش مضمون، فاكر؟ حصل. قلنا لو ما كسبش في مصر هيدخلنا في دوامه وفي حسبه بيرما. ولو تفتكر يا استاذ طارق لما ابتدينا، انت تعادلت معاه مش هو اللي تعادل معاك. ولو تفتكر لما كنا بنتكلم في الحلقات اللي فاتت، قلت لك الاهلي بيمشي على خط ويسيب خط، بيمشي على سطر ويسيب سطر. الاحتفال ساعه ماتش الزمالك اللي غلب، ساعه ما غلب الزمالك، قلت لك ده احتفال غير مبرر، لان مستوى الاهلي كان باين من قبلها انه مش حلو. من ساعتها احنا بقى لنا 3 شهور اهو نفس المستوى. الاهلي جاي من كاس عالم الانديه بيعرج، دي حقيقه. جاي مستواه مش موجود، من دي ساعه حقيقه. ماتش الزمالك لما قلت لحضرتك ان الاهلي مستواه مش حلو، احتفال الاهلي ولاعيبه الاهلي كان احتفال غير مبرر. الزمالك النهارده خسر 2-0 2-0 يعني من انبي طبعا. يعني حاجه برضو، ده منظر. وتحس ان فريرة كمان مش مهتم بالماتش. يعني يا جماعه الفرق دي انتوا فرق بطولات، فرق افريقيا للكبار يا جماعه. انتوا شايفين نفسكم مش قد افريقيا، اعتذروا شويه. الزمالك رمى فوطه الدوري. هيعمل ايه؟ رمى الفوطه بتاعت الدوري خلاص. هو مش، ما هو الزمالك رمى فوطه الدوري، الاسماعيلي في ديل الدوري،
الاهلي في قمه الدوري، كلهم لا احزن. الثلاث فرق 3 مستويات بره البوتقه بتاعتنا، احنا بنعمل كبار على بعض، بنخرج بره كلنا مستوى واحد وكلنا صفر. صح. ما الزمالك في نفس الموقف اللي فيه الاهلي، والاهلي في نفس الموقف اللي فيه الزمالك، يمكن هو يا فرحتي بنكسب بعض. يمكن جماهير الزمالك حست ببريق امل ساعه ماتش الترجي، والزمالك عمل فعلا ماتش حلو، كان بقاله كتير قوي ما عملش ماتش زي ده. عامة يعني نتمسك بالامل سواء للاهلي او للزمالك، الامل موجود. الزمالك يكسب الماتش بتاع بلوزداد لا محال، الاهلي لا محال يكسب الماتشين اللي فاضلين مع القطن الكاميروني ومع الهلال السوداني، ونستنى صن داونز يكسب الهلال، يبقى الاهلي دخل تاني بعد صن داونز، واللي جاي الله اعلم بيه. ولكن يلا نطلع بس من الزنقه دي ويحلها حلال بعد كده. فقرتنا الرياضيه يعني مش عايز اقول لكم حزينه، من جوانا مش مبسوطين، الشارع المصري كله مش مبسوط،